والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تحيتنا الحارة إلى كل الجزائريين والجزائريات داخل الوطن وخارج الوطن. صباح الخير عليكم خوتي الجزائريين. المهم البارح تفرجت أنا في التلفزيون، شفت الحاجة حليمة، احنا نقولوا لها الحاجة ما نقولوا لهاش الزهوانية، بنت بلادنا واختنا وبنت وهران وبنت الجزائر الله يحفظها ان شاء الله. هضرت واحد الهضرة مليحة، قالت انني بين اعتزل على الغناء، ونشكر الصحافي اللي كان يهدر فيها والله يحفظ كاع الصحافة الجزائريين. كيما راكم بديتو كاع الاجر. قالت اني بين اعتزل على الغناء، حاجة ما شاء الله، والله يوفقك ان شاء الله برب العالمين. وماذا بك كيما يقولوا درتي حاجة مليحة الانسان قبل ما يموت، قبل الانسان اذا مات الزاقات لا يؤخر الله نفسا اذا اتى اجلها. وذرك رانا كبار، ننصح كاع بنات الجزائر شباب وشابات شيوخ وعجايز يتوبوا لله سبحانه عز وجل. ما هي سهلة، دروك الانسان كبرنا خلاص، اعتزلي من الغناء ودرتي حاجة مليحة، ونتمنى لك التوفيق ان شاء الله، وربي يهدينا ويهديكم ان شاء الله. وديري الجلباب، ديري الجلباب وصلي. انسان سمعت مش عارف قالوا باللي انا صلاتي اني نخدم وندير نقضي في صوالحي وصلاتي من بعد في الليل نغرمها، لا، هذا الغريم ما كاش منه، لا يجوز. ما هدر عليه ربي في القرآن، ما قلنا عليه النبي صلى الله عليه وسلم. ربي سبحانه عز وجل في القرآن قلنا فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. انسان déjà راي ربي راي يقول ويل، هذا ويل في جهنم، راه يحلف في اللي صلوا ويدخلوا صلاة في وقتها، هما اللي ما يصليش ما نهضروش عليه، الله يحفظ ويستر. طب الصلاة فرض، أول حاجة تسأل عليها كي تدخل القبر تاعك. لا، الغريمة حرام، ما كاش منها، لا يجوز. الصلاة في وقتها خير من الدنيا وما فيها. لا، جاء واحد الراجل للنبي صلى الله عليه وسلم قال له يا رسول الله أنا شيخ كبير وأعمى، هل يجوز لي تعطيني رخصة باه نصلي في الدار؟ النبي صلى الله عليه وسلم ايش قال له؟ قال له هل تسمع الأذان؟ قال له نعم. قال له أجب أرواح. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بتعرف باللي ما هي سهلة. وكاين حديث واحد اخر تاع النبي صلى الله عليه وسلم قال لك من صلى الفجر في المسجد كأنما قام الليل كله، ومن صلى العشاء في المسجد كأنما قام نص الليل. ولو تعلمون الأجر اللي فيهم لأتيت حبيا، تجوا منبطحا ليها للمسجد، كنت تعرفوا الأجر اللي فيهم. هذيك تاع نغرموا الصلاة أخلص، احنا قصارة ماناش خسارة، احنا ولاد الجزائر ونحبوا كاع ولاد الجزائر. وهذه تحياتي لولاد الغربة les immigrés، أنا ننصح فيكم لوجه الله، النساء النساء ثم النساء ثم النساء. الأم عزيزة الحاجة حليمة راهي أمنا ونساء تاع الجزائر كبارات كاع أماتنا وخاوتنا. الأم حنينة، ولكن ما نخلوهاش تطيح في واد، لازم فن ننقذوها. ماشي غدوه ما غادي يقول لك انتم على بالكم، انت على بالك ذاك الشيء وما نصحتهاش. على هذه اللي راني نهضر كاع البنات الجزائر كبارات اللي في الدار صغارات، خاصة الشباب les jeunes enfants، attention الصلاة، إن الصلاة تنهي على الفحشاء والمنكر. الصلاة مليحة، إنسان كي يروح للمسجد كل خطوة بحسنة وتسأل عليها غدوة يوم القيامة. ما هي سهلة، والغنى حرام، الغنى حرام أختي حليمة، الغنى حرام كأخواتي الجزائريات الفنانات. هادي راني كيما درت درس، راني كيما درت فيديو اليمينة مسكينه، ان شاء الله ربي فن هو هي، ان شاء الله ربي يهدينا ويهديها ان شاء الله، والله يهدي كاع الفنانين والفنانات ان شاء الله، يرجعوا لطريق الخير والصواب ويبطلوا من ذا الغنى ويتوبوا لله سبحانه عز وجل. ما هيش طريق باش ما نندموش غدوه يوم القيامة، لقد غدوه ان شاء الله كي نموتوا ربي ما يرجعناش، احنا نقولوا له يا ربي رجعنا غير دقيقة نعبدوك وما نزيدوش نعاودوا، يقولنا لا لا، لا يؤخر الله نفسا اذا اتى اجلها. لا حول ولا قوة الا بالله. بالكم الشيطان لعنه الله، اتقوا الله في نفوسكم، ونتمنى لكم الخير. وفرحت البارح بذاك الصحفي وبالحاجه كي هضرت ذيك الهضرة زينة وتحشم واحترمت، وقالت لك انا انتم الكبار وانا الصغيرة، قالت لكم لا لا، وان شاء الله ربي يهدينا ويهديها، والله يهدي كاع امه محمد ان شاء الله، والله يغفر لنا ذنوبنا ان شاء الله، وان شاء الله ربي ما يكشفناش، والله يرحم الشهداء الابرار. وتحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. روحوا بها، تجوا منبطحا ليها للمسجد، كنت تعرفوا الاجر اللي فيهم. هذيك تاع نغرموا الصلاة ونروح اني خدام حتى العشية ونجملهم كاع، لا لا، ما كاش منها، لا يجوز. بالكم يغلطوكم، هذه هضرة الجدود برك، جابوها عادة من ذلة لحقوها لكم. Attention، هذه ما قال عليها ربي، ما قال عليها النبي صلى الله عليه وسلم. ونتمنى لاختي ان شاء الله النجاح، والله يجعل ربي يهدينا ويهديكم. وحاجه زينة قلتيها، تفرجت عليك في التلفزيون البارح، ان شاء الله ربي يوفقك اختي. نقول لك الحاجة حليمة، لا وقيلا يسموك حليمة، ما نقولكش الزهوانيه، هذا اسم الفسوق بعد الاسلام بعد الدين. نتمنى لك ان شاء الله ربي يغفر لك ويدخلك الجنة الرضوان ان شاء الله. من ما زالت الحياة، ما زالت الغرغاره ما لحقتش لهنايا، ما زال ابواب التوبة مفتوحين، من غير الانسان activer. Attention attention، وديري الجلباب وقصي ظفرتيك، ما ديريش الغوزيزانق، ما تحسنيش حواجبك، لا باش هذوك حرام. النبي صلى الله عليه وسلم قال لك نعل الله المرأة التي تكشف شعرها للأجانب، والمرأة اللي تقصص حواجبها فان منعولة، كل اللي تقصص لها في زوج منعولين. الظفارتين طوال ما يجوش الصلاة بهم، الغوزيزانق ما يجوش الصلاة به. ديري الجلباب وروحي صلي في المساجد بالجمعة وصلي في دارك، وإن شاء الله ربي يهدينا ويهديك. أنت بنت الجزائر وأنت بنت وهران الشابة، وهران deuxième Paris. الله يحفظ وليدات وهران من العين إن شاء الله، والله يحفظ كاع ولاد الجزائر 58 ولاية داخل الوطن وخارج الوطن. هذا نصيحة لبنات الجزائر، شباب وشابات وشيوخ وعجايز. Attention attention attention، غلطوكم. جنة ربي ما هي سهلة وجهنم تاع ربي ما هي سهلة. احنا النبي صلى الله عليه وسلم خوفنا بالنار وفرحنا بالجنة. لازم نخافوا من النار ونفرحوا بالجنة، نعبدوا ربي بيدخلنا ليها، ماهيش حاجة سهلة. عسوا روحكم قدر اللي طقتوا. لقب الشيطان لعنه الله وعد ربي، قال له وبعزتك وجلالك لا أغوينهم أجمعين إلا عبادك المخلصين. إن شاء الله نكونوا من المخلصين والله يغفر لنا. أنا أخوكم محمد، نبغي لكم الخير. أنا نقصر ما نخسرش، خاطر ندير لكم des blagues نطلع لكم ال moral، خاطر ندير لكم دروس شابين. كي نشوف حاجة ما عجبتنيش نبغي نلغى، لاخاطرش رانا مسؤولين غدوه يوم القيامه. اللهم اشهد لقد بلغت.